الويفي. طب وربنا ما اعمل ويفي وربنا هكسر لك المحل يا جدع. والله. المحل اهو. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انت مش هعمل بتعمله ده؟ ويفي، مش هعمل ويفي. هتعمله برضه. وطي دماغك. هي مش عافية يا اخويا. فين انت عبيط؟ مش ده اللي انا عايزه، انا كنت عايز ويفي. انا ممكن ابوظ لك كل اللي انت عملته ده على فكرة. هتعملها ازاي؟ سهلة اهي. مش شغاله. انا عبيط. شايف ده؟ اهو. طيب مش ده اللي انت عملتيه بالقرف ده؟ اهو. اهو. اللي عندك